طبعا هذا اول مدخل جامع الاموي. تحياتي للاموي، المسجد الاموي. هذا مدخل الجامع الاموي. كل حلو. طبعا في عصاير وفواكه. طلع عندنا غليص لو نجيبه نمشي حال. يلا ب10، الخفة ب10. اهم شيء الان. لا لا، سليمرية سليمرية جن. لاقي العيون انا مت عليها انا. سنين. طبعا هاي الزاوية دائما اذا ما تجي عيلة لازم اطفالهم يجيبونهم للجاي. على عيني. يجي ياكل بليد محمد؟ ياكل بليدين؟ مثل ما شايفين مناظر ولا احلى ما شاء الله. حبيبي ارجع خوفك، انت نشوف الحمام ولا امشي؟ نبلش نفوت على العميرية وباب تومو. نفوت احنا هسه. هذا ابو الفول مشهور في الدنيا. مرة عم نفوت باب توما والعميرية. والله ما رجعنا ولا باب توما. شنو باب توما؟ والعميرية وبعدين؟ بس حسان انت الورد يا ولد. هاي العميرية ما شاء الله. هذا كعب غوار. هذا يطخطخ، هذا يطخطخ. حلو. هنا اثاث كل شيء قديم. لا هاي للضرب معلم. هبده كبيره. اما هين خنجر ابو شهاب، السيف هزير سالم. اشياء قديمه وتراثيه وجدا حلوه. هاي الدله ما شاء الله. خالي هذا مشهور قاعد يصور لك والله العظيم ينشر. الله يرزاك يا خال. طبعا هنا كل شيء عندك خشب، كل شيء خشب عندك هنا، معالق، خواشيق. هذا تبع غوار، شيء حلو ما شاء الله. العيون تموت. والله كويس، اسعار كويس. صور لي الزلمه ثاني شهور بكل والله كويسات. ها طبعا هاي دلل، دلات شيء حلو كمان. زعلي ويا اجمل زاويه، هاي اجمل زاويه. هذا هو اللي تسمعون عليه، ذكرتوه؟ لا ما لا. طبعا هي صور حلوة جميل. غوار، منى واصف، عادل. طبعا هاي الزاوية. مهند قربنا من هسه الاميريه. اجل احنا شنو كنا؟ هاي شو اسمه المنطقه؟ بالنشوة. هاي الاميريه، هاي والله اسمها الابابيه. شلون بدي احكي يا شيخ؟ أبابية، ها عم ندخل في جامع الأموي. يسلموا حبيبي، عارف شفت زلمة تجنن. طلع كثير مجنن، مشوا بالصور.